جبدة رماني، لاباس بيها عندها تاويل، يماهم والسوسام العين، دراري داروا فيهم التير. دار العجب في البلاد تيفي، راهي بدات ازرب اكتيفي، ريح ما برونشي ما تصابيش، حكاية شابة بلاك تراطي. شوف شوف دار العجب. يا سبحان الله، سميش هذيك مع صبيح ربي وهي غرق عليا الدنيا تقول راني عايش في la cave. على بالك علاه راني غلقتها على جديك فاطمة، والله غير ضربنا بعين، حنا déjà قيس قيس وما سلكناش. لا لا انتوما قيس قيس طلالبه، انا لاباس بيا. انا ما شفت والو. ما جيتيش البلاد، كون جيتي البلاد تشوفي حنا وحدنا عندنا 150 هكتار، واش من البقار واش من الخرفان واش يا ودي واش نقول لك، جنة لا يمثل. يسمى عندكم الورث. bien sûr. وعلى ما قسمتوش؟ وانت واش دخلك نقسمو؟ وكيفاه؟ طفله بنتنا مسكينه راهي تمرمد اللي في l'étranger، نمدوا لها غير ديك شوية من la retraite. تحية الدولة دارت لها la bourse و déjà la retraite انا نعطيها من la retraite، واش دخلك؟ كيفاه؟ au moins نعيشوا شوية bien، نشموا الهواء، نشموا نروحوا نخرجوا نحوسوا، الدراهم يا بدي. عندك الصح ولا غير عندك الصح، بصح على بالك كون كنقسموا الورث حنا تاعنا انا نضربك بمراه واحدة اخرى. انت رايح اغلق ذيك الطاقة، انا جني وجن فاطمة هذيك. ها تي فاطمة عادت لك cauchemar، هاني رايح انا ثاني. ما توشوليش دوزاني. يا خو من تما غسلتهم امبارح العجوز شفتهم انا. وين؟ كيما هكذا رياضة. يا خو هذه هي، انا كنت مافيا شريكي برك من بعد استعقلت، كي بديت نكبر استعقلت يا خو. وحومة حميد لافابو. خطره صدمت لهم 12 تاع الليل يا خو، زعما جاوني في 4 خبطت واحد طاحوا فيه 5. اسمع راسي منى وتريكو الخدم وين راهو؟ حوش عليه تما رو غير تما. يا رياض كل لما يتحماو ليه ولا؟ نصدم بلي شهر يحقروا لي خويا، ندنيها شريكي الحومه ندنيها. هيا يا حبابك راني ما لقيتوش، هيا هيا انا بديت نتقلق déjà. تما ارواح. راسيم الحق الحق اليوم ما تفتح لي projecteur، الحق خو. هاوليك déjà هاوليك. وين راهو؟ هاوليك. وين؟ هاولي ما فهمتش اش جابتو لهنا والله ما فهمت. اسمع وهذاك ما تبعوش، تبع خوك حميد خوك قاري وساجي. علاه انت قاري حميد؟ خصاب عليك راسيم، انا رجال تنوض من الطابله وتقلع لك في وجهك. علاه واش من عندك niveau؟ Major promotion. ماشي major de promo. لا لا هذيك في وقتكم، حنا زمان كان وقت major وكذا، لو كانوا يقولوا major promotion. ايه ولا حبلت؟ ماشي خلاص لازم نحبس، واش بك الاساتذة هذوك بداو يبكوا بالدموع، قال لك هذا منين جا؟ الو خليت مساغل تاكل خبيزه وكذا، فاهم؟ جبت. صح انا سمعت باللي انت حبسوك وما حبسوك. ايه ال prof parce que corrigé ت له، دقت له حبسني. الله. ايه واش بيه؟ يا خو وين كنت تقرا باش نروح نقول لهم انا يا خويا حميد ومنا؟ المسجد اللي كنت نقرا فيه ما كانش وخلاص ريبوه داروا فيه autoroute ما تلقاش. ليلي ليلي. بها؟ وين راهي دوكا؟ تكمل قرايتها في l'étranger. Parce que تبعت خويا حميد على بها خرجت قارية وساجيه، فهمتني؟ سين سين فتحه تعرفها؟ ايه ديالي، عين عين فتحه تعرفها؟ Bien sûr تاع الخوارزمي. مديتها له البارح على بالك. ماشي خوارزمي مات. هذاك جدو راني نحكي انا على وليد وليدو. روح تشوف. هاي تهلا انا نروح نشوف tournoi. راسيم اذا لقيت حوايج في الخزانة رجعهم لي خزانتي. اهو شحال نعيا ندوم لك. ايه يا بنتي انا ف l'âge تاعك كانوا يخطبوا فيا بالتزازن وما قبلتش. تسمى بابا تاني كي جا خطبك ما قبلتيش؟ كيفاش ما قبلتش باباك؟ انا مزوجين وجبناك، باباك حفاو رجليه على جالي وكي غاضني قبلت به. كي جاو خطبوك هادو كاع سمعتي كنتي شابه. شابه برك، شعر طويل وصفر وعيوني زرقاء. وش عيونك زروقه؟ ماما وش بيك عينيك noisettes؟ اللي تزوج بابا كاش ما تقعد عين زرقاء كيما ولاو cheveux كامل ما ملح. خالتي تانيت كيما انتي. لا لا خالتك مساكن ما تزوجوش على ديكم يغيروا منك شايفتهم. زوجت قبلهم واش ندير؟ مسكين بابا souffra معاك. بابا كي الغنى تاع فريد الاطرش وعبد الحليم كاع حفظوا وياك وعيط لي بدر البدور ونجم النجوم وكل صباح يا غزالتي، وكي تزوجنا تبدلوا اسماوات الهوايش. الله يبارك. ايه على الزمان هذاك وهذا زمان. ايه الدنيا. بصح ماما انا كي نكبر نولي كيما انتي. لا لا، انتي تلهي بقرايتك، كي تجي ليلي من هنا ان شاء الله نزوجوها ومن بعد نشوفوك انتيا. علاش انتي ماشي قارية؟ انا كنت حنخرج طبيبه ومن بعد باباك حبسني. علاش هو ماشي قاري؟ مش مقرا يا اخي، 1000 خطره نقول لكم بلي انا اللي علمته يكتب اسمه. شتي رياض خوك فوتوكوبي تاع باباك. اسمه بابا حابس مفريني ونص. يا اديب عاوني، هذاك راسي بعثو شيري les punaises ضرب لي 4 jours يا خو. راني شاد راني شاد. هذه تاع انت ال quartier؟ لا لا، هذه تاع الحومه شيخ، هذه تاع عمي حميص الله يرحمه مسكين. يا كيف ما تفرقش ما بين انت quartier وحومه، حومه انت quartier كيف. تلفها لي حياتي كاع sport تلفها لي تا. شوف par exemple هنايا كيما نايمار كريستيانو رياض محرز، هذو كاع اربيتيتهم انايا. عمي حاكم انا شحال الوقت ماجر؟ وليدي قديت صفرة ماجر دراري يا وليدي، واش بيك انت؟ انا نهضر على les anciens، بولي وما ادراك ما بولي، كان يقول لهم كون ما يدخلش ياربيتريني سي حكيم ما نلعبش. مارادونا تعرفوا؟ انت تدي حمراء دروكا، هاي لك حمراء. ما تلاقيتش به. مارادونا صاحبي موس واحد يذبحنا. مارادونا شكون حلبها به نهار كي ماركاها بيدو؟ شكون؟ حكيم داك ماركاها، parce que علاه كنا نسكنوا في بوزريعه، على بالك عندي ال champ مليح، شفت ال partie غير تشكها بيدو عيطت لهم قلت لهم ما عندكم تشكتشوكه. ومن بعد شحال قالوا لك موراها عمي حكيم؟ قالوا لي روح تربيترينا. وعلاش ما رحتش؟ كنت كريما قالوا في واد بلاع الصيف. ومالا la Coupe du monde هذه تاع روسيا فيها مالا شيخ؟ ايه عيطولي. حكيم مالا هاد الخطرة شوفوا في التلفزيون. لا لا يا وليدي ما نجمش، وليت ما نجمش البرد. رياض. oui شيخ. على بالك راني نشوف فيها انا راه المكتب تاع زطشي هنا، بيرو تاع زطشي رديتولي c'est la dernière ما زدت علق لي والو. الجار راه déjà قال لي ثقبت له الحيط كامل، الحيوط ثقبتهم له. هيا بقى لي الكادر الاخراني هذا نكملو شيخ و c'est bon. هيا عاوني صاحبي عاوني، شد معايا مليح. نخمل في ال chambre على بالك راهي خرده. هوا كي بصح زوقتي الله الله، راني نشوف فيها عندك الحاشية مليك، تصاوى تاع حباباتك. يسلمك يسلمك. بصح حميد عباك شكون هذيك؟ شاكيره. بالي خد فيصل اللي يسكن كيما محمود اللبان. لا لا حميد chanteuse هادي. خلاص هادي تغني المالوف نعرفها حقيقي ولا. يا حميد راك sérieux؟ هادي هي chanteuse américaine في الماريكان راك تعرف. اسمع شاكيره. شاكيره مسكينه، هادي كانت صغيرة كي كنت نشوفها، même انا كنت صغير، كنا نروحو نحوسو مع الدار. علاش رحت الماريكان؟ خسارة عليك، انا رجعت نوض متقلع من الطابله تجري. تسقسي حميد اذا voyagea، passeport ي tellement تعمر المهم خلاص دوك ما نقدرش نخرج. حاله. ورحت لل Japon. ال Japon رحت، عندهم واحد الروز يذوب في الفم. اسبانيا طاليان، كيفاش احكي لي؟ رحت partout، خطرة tellement بعد خلاص لحقت واحد البلاصة ظلمه، لقيت واحد كان واقف هكذا داير شابو، قلت له اذا نقدر نزيد، قال لي خلاص الدنيا هنا، هذاك يقولوا له اساس الدنيا، قال لي صبرنا نزيدو نبنيو شوية ولا. رحت لاسبانيا، اسبانيا رحت. واحكي لك اش صرات. رحت بالجمعة، كانوا كاع يديروا la sieste، ما واش نحكي. Bon bref فرنسا. فرنسا رحت لباري، رحت واسمو ليل. ليل وقتاش رحتو؟ رحت في الليل. aussi كانوا راكدين، ما كاش كيش نحكي لك. انا غير الحق déjà الليل déjà spécialité غير تاع رقاد، انا غير الحق لقيتهم هكذا. حميد خلاص خويا خلاص هيا خلاص نوض عليا خليني نرقد. Voilà شوفوا Tom et Jerry هذا خير. يما قولي لي على بالك الولد دركا باللي واعر؟ ايه على بالي، الناس وصلوا الشروعات والعداوة. ايه على ذيك انا ماذا بيا لو كان تقسموا دركا في الحياة. واش يقسموا؟ الورث 150 قطار تاع بابا حكيم الله يرحمه. بو الكذب في ديننا حرام. المرحوم مسكين كانت عنده فيرما صغيرة بحق بالاستقلال. طلع بينا يا شيخ. وحكاية la Coupe du monde هذه اللي كنت تروح لها والبلدان هذو اللي درتهم، صاحبك بيلي، صاحبك مارادونا و les joueurs كاع، بصح ما شفنا والو يا شيخ، دراهم كاع ما كاش، راك زقو والله ما على بالي كاع. بوه بوه بوه، بحسب هو كان يروح يفواياجي وكامل، كل ما يروح يسيني في كاش club زعما باش يدير ال goal. L'arbitre. L'arbitre هي يبان نجيبوه برا. خالتي موني، مالا عمي حكيم يعرف ماجر؟ وشكون ما يعرفش ماجر؟ كلنا نعرفوه في التلفزيون. هيا وليدي، اطلع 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 تشوف تستراحة، وسلم لي على باباك. نكذب في ديننا حرام يا وليدي. يما واش من لون؟ حمراء. هيا بدات تحيا، السلام عليكم. انت شتك بالطاقة تتبلى في الناس. انا؟ ايه. ايه هذاك الولد يقلق، هذاك الحي يتبلى. يقلق وكان يزرق لك عينيك تشوف. مهبولة انت تزرق لي عيني. رياض ما عمرت العين. رياض قال لي توشيك واحد الحومة يرعدها direct. شوف رياض كي كان صغير يقتلوه بالعصا يجيني عينيه زرق زرق، ها، ويشوف دجاجة تاع الجار جايزة تم يقعد. ماني الحالة بدات تقراص، تصبحي بخير ماني العزيزة. الكذب في ديننا حرام يا وليدي. لما انا نعود نتبع خويا حميد يديني لطريقة صحيحة. واش قال لي؟ قال لي ما تتبعوش، قال لي خذ رايي على راي انايا، اقرا ونجح كيما خوك. شوف ايه حميد ثلاث خطرات هو يعاود في السنة الأولى، الرابعة جابوه برا. حميد؟ ايه الكذب عند المسلمين حرام. وين بيه حميد؟ لا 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 بك انا قاعد. ما نسمع حميد ماشي قاري على بيها، ما حابس هكذا فارغ شغل. ايه فارغ شغل. ايه على بيها هاد المرة راه في فرنسا، المرة الجاية اسبانيا، طاليان، ايه راح لهم كاع. شوف هي فرنسا اسبانيا وهذاك الشيء كامل. لا لا الكذب عند المسلمين حرام، يروح غير هنا في شق الطلة. وين بيها؟ وين بيها؟ شق الطلة. ماني وصح كنتوا رايحين جايين على دار ماما. وين دا كنا نروحو؟ بصح يماك لو كان ما خديتهاش انا لوليدي، ها كانت التبور تاع الصح، كانت بايره ما تشوفيهاش هكذا، كانت كي هذاك مونشابالي. عاش ما عرف قدرو. هيا قال خير. Bonne nuit ماني. Bonne nuit ma fille. شبعونا مقروط. الكذب في دين الاسلام حرام. دار العجب دار ماني لاباس بيها عندها تاويل، يماهم والسوسه من العين، دراري داروا فيهم التير. دار العجب في البلاد تيفي راهي بدات ازرب اكتيفي، ريح ما بلونشي ما تصابيش، حكاية شابه بلاك ترى.